السلام عليكم حبايب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ اليوم بغيت نوجد واحد البسطيله ديال الحوت وبغيت نشاركها معكم. ساهله بسيطه فيها مكونات زوينين. المهم كتجي خطيره صراحه، هذه دائما انا كنديرها كتجي زوينه. عندي هنا كيلو ديال الهبره، يا اما ميرنا كبيره يا اما انا هذه عندي ميرنا كبيره، انا ما بقيتش قيسها ميرنا، هذه ميرنا كبيره. عندي هنا كيلو ديال الهبره. كديروا الفارخ، ديروا اي مهم اي حوت ما فيه الشوك الهبره. عندي هنا كيلو لارود ديال الدجاج، صدر ديال الدجاج. عندي هنايا كيلو لارود ما بين كروفيت وكالامار. وعندي هنايا المهم تقريبا شي 10 دراهم ديال الشامبينيون نوار. عندي هنا الزيتون مقطع للباب ديال الحامض والكورنيشون. غادي نحتاج هذه الحامضه مصيره اللي انايا درت الباب ديالها، غادي نحتاج واحد شويه ديال قشوره الحامض حتى هما. عندي هنايا الربيع، وعندي هنا زيت الصوجه والابزار والملحه. وهنا عندي هاد الزيت هذا اللي كتشوفوني كندير به الحوت، هو هاد الزيت ديال الحوت صافي. وعندي هاد الشعريه ديال الروز، يعني نحتاج باكيه كبيره ديال الشعريه الروز. والفرماج حمر طبيعه الحال، فرماج محبوك ها هو عندي هكذا محبوك. وغنحتاج فرماج ديال ساندويتش مربع. المهم داكشي غتشوفوه معايا تدريجيا، خليكم معايا ما تمشيو فيه. هنايا خديت مقله هكذا اللي غادي نصوطي فيها. غادي نبدا على بركه الله، غادي ندير الدجاج، غادي ندير معاه الربيع هكذا، غندير معاه الربيع وغادي ندير معاه هاد الزيت. المهم كل حاجه كتشحر بوحديتها، كل حاجه كتشحر بوحديتها. هنايا غادي ندير هاد الزيت هذا، وغادي ندير شويه ديال الملحه والابزار. ونسيت ما قلت لكمش عندي العطريه ديال الحوت. هادشي غادي نشحرو مزيان، وغنزيد معاه العطريه ديال البسطيله ديال الحوت، راه كتباع دابا موجوده عند كاع المحلات ديال العطريه. غادي نشحر هذا وغنرجع معكم. هنايا من بعد ما شرملت الدجاج ها هو شحرته، غادي نصفيه من هاد الماء هذا لان غادي نحتاجو. صافي وغادي نشحر كل حاجه بوحدها، ولكن غنجمع كلشي في بانيو واحد باش بلا ما نبقى ندير كل حاجه بوحدها، هو اصلا غادي يتخلط كامل. صافي غنشحر كل حاجه بوحدها. دابا درت الحوت يتشحر، غادي نشحر الكروفيت والكلامه. المهم كل حاجه بوحدها ونرجع معاكم. نسيت كنت بغيت نوريكم، هذه هي الاقامه، شوفوها، هذه هي الاقامه ديال الحوت ديال البسطيله ديال الحوت، ماشي ديال الحوت، ديال البسطيله ديال الحوت هي هذه. يعني فيها كلشي داكشي اللي غنحتاجو، غندير العطريه وغندير فيها هذه كلشي فيها. هنايا حيت شوفوا هادشي الحوت كامل ما تفوتوش فيه 5 ديال الدقائق، الشحار ديالو ما تفوتوش 5 دقائق. الشيشه هكا دائما شيشه ديال سمحوا لي كنخلي بيدي واحد نص معلقه ديال زيت الزوجه وهاد القامه هذه، لان ما غاديش نعاود ندير هادشي غادي نشحر به صافي، ما غاديش نعاود نديرو، ما غاديش نزيد الملحه. صافي غادي نرجع هاد الكروفيت والكلامار هما اللي بقاو ليا، غنرجع نشحرهم قلت لكم 5 دقائق ما تفوتوهاش ونرجع معاهم. هنايا ها هو من بعد ما درتهم كاملين ها هما
يعني كلشي سلقته شحرته وكل حاجه بوحدها كتشحروها. صافي دابا غادي نضيف عليه هذا، ما بغيتش نقطعو، انا بغيت نخليه هكذا كبير. غادي نضيف شامبينيون وغادي نضيف الزيتون والحامض هكذا. صافي ما غادي نزيد لا عطريه حتى شي حاجه باش يجيني هو هذاك مزيان، لان اصلا كلشي درته بالعافيه. هنا واحد لاصوص، هاد لاصوص ديال الحوت، هذه فاش شحرت الحوت يعني هي هذه غادي نخليوها لان غادي نحتاجوها. صافي دابا ما غادي نضيف حتى شي حاجه، غادي نضيف الشعريه الصينيه، غادي نقطعها لان انا درتها سلقتها في الماء، طيبت غليت الماء ونحتها فيه وخليتها شويه في قلب الوطه. غادي نقطعها وغنضيفها هنايا على هذا الشيء. خليكم معايا ما تمشيو. ها هي الشعريه الصينيه قطعتها شتي، وها هي كيفاش جات يعني مابقاتش طويله، قطعتها. صافي غادي نخلطها مع كلشي، مع دوك الحشوه كامله غادي نخلطها ونرجع معكم. هنا ها هي من بعد خلطتها هنا لان بزاف ما خدنيش هذا، خلطتها هنايا. ها هي خلطت كلشي هنا. صافي دابا من بعد ما خلطتها مزيان غادي ندوز الورقه، غادي نبدا نصايب فيها. انا عندي الورقه جاهزه لان ما عنديش الوقت، عندي الورقه جاهزه. صافي غادي ندوز دابا نبدا نوريكم الطريقه ديالي. هنايا غادي ندهن الطاوه ديالتي، هذا الطاوه ديال البسطيله انا غادي ندهنها بالزبده، غندهنها كامله. صافي غناخذ الورقه ديالتي هكذا ديال البسطيله، غادي نستعمل داك لاصوص، غادي نديرها في داك لاصوص هكذا. صافي غادي نبدا ندير بالوحده بالوحده هكذا. تندور هذه كامله، هاد الجهه كامله بحال هكذا. المهم غندور الحواشي كاملين ونرجع معكم. دابا هنا من بعد ما دورتها كامله غنجيب ورقه هنايا الوسط بحال هكذا، غنفرشها الوسط. داكشي خصها تكون قاده يعني. غادي نعاود ورقه اخرى هكذا، غنعاود ورقه اخرى الوسط باش الحشوه تبقى شاده ليا مزيان، ما تقطعش ليا الورقه التحتانيه، حيت ما يلاه مصايبه كلشي عاد دابا يعني تخافي انها ما كتكون مازال شويه سخونه وهذا. المهم باش ما تجينيش ناشفه درت هذيك شويه ديال الحشوه. انا حيت الورقه لقيتها مزيته بزاف داكشي علاش ما بغيتش ندير الزبده نفرق بالزبده، مازال ديال الدجاج كتبغي تفرقو بالزبده. صافي هنايا غادي ندير الحشوه ديالتي كامله يعني في خطره وحده. جاتني الحشوه، المهم انا ما تنبغيهاش فيها عشويه. هذه الحشوه ديالتي كامله. المهم تقريبا راه فيها باكيه كبيره ديال الفيرميسيل، فيها تقريبا شي 2 ونص ديال الحوت، 2 كيلو ونص ديال الحوت. خلي لي هذا 2 كيلو ونص ديال الحوت. فيها رابعه ديال الشامبينيون،
زيتون تقريبا 4 كورنيشون وزيتون. هادشي اللي فيها. والدجاج فيها شي كيلو الا ربع ديال الدجاج. هنايا غادي ناخذ فرماج احمر. هنايا الفرماج احمر غادي نغطي ليها وجهها كامل بالفرماج احمر. وانا راه العائله عندي كتموت على بسطيله ديالتي. غادي يسمعوني في هذا الفيديو ونتمنى يجاوبوا يقولوا الصراحه على بسطيلتي. المهم دائما دفعوا الجناب ما تخلوش قدام. هنا عندي هذا الفرماج كنسترها كامله بهذا الفرماج بحال هكذا. كنسترها كامله وغادي هذا صافي غنسترها كامله وغادي نسد عليها. خليكم معايا ما تمشيو فين. هنا هي من بعد ما درت ليها الفرماج احمر وهذا الفرماج انا كنبغيها كتجيني معلكه هكا بالفرماج. المهم راه اللي ما بغاش فرماج بزاف راه ما يديروش، راه ماشي هو ضروري. صافي هنايا غطيتها بوحده. غادي دابا غنبدا نجيب هذوك الجناب ديال غنبدا نجيب هاد الجناب اللي كنت درت الاولين غنضل فيها بحال ما هكذا. وانا قلت لكم ما غاديش ندير لا زبده لا زيت لا والو حتى الاخر، وغندير شويه الزبده من الفوق. صافي غادي نرجع ليها هكذا حويجاتها كاملين بحال ما هكذا. انا الورقه ما جاتنيش كيف بغيت، ما جاتنيش كبيره بزاف على القطاوه ديالتي. صافي غادي نزيد ليها واحد الميطه اخرى كنمطوها نخشي دائما لتحت دائما. ولكن الصراحه هاد من الورقه اللي خديتها من عنده الله يسمح ليه وصافي، ما عندوش ورقه زوينه. صافي وهذه هي بسطيلتي يعني من بعد ما لمطتها كامله. ها هي صافي وغادي ندخلها للفران تنقدمها سخونه ان شاء الله باذن الله. خليكم معايا ما تمشيو فين. ها هي بسطيلتي الصراحه الزواقي خفيف ظريف داكشي ما المهم حيت زربانه و جات. المهم هو لداخل غنقطع طريف ونوريه ليكم. ايوا كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ويكون ساهل وبسيط. انا راني حيت هزيتها من الطاوه ديالها ودرتها في الطبسيل ومع سخونه، المهم داك تقرمش بزاف ودار. كنتمنى تعجبكم، متنساوش الاشتراك والبارطاج وجيم. السلام عليكم، فيديو اخر ان شاء الله.